نجوى عمر، مبروك الجائزة الأولى في مهرجان الأغنية التونسية بغناية إيدي على خدي. يعيشك، ان شاء الله مبروك عليا وعلى التوانسة كل، لانه الغنايه هذه راهي هديه مني ليكم بصوتنا البدوي الاصيل. ان شاء الله يا ربي يوصلكم الاحساس، وان شاء الله يا ربي نكون وصلت رسالة صغيرة متاع تونسنا القديمه، اهلنا اهل الباديه، وان شاء الله يا ربي ننال اعجابكم. الأكيد أنك تتوج بالجائزة الأولى في مهرجان الأغنية التونسية يعني لك الكثير. صحيح، يعني لي الكثير، والحق تاع ربي انا يكفيني المرة الاولى حاطه في مخي انه الحمد لله انه تقبلت في مهرجان الاغنيه، لاني هذيك اللي حاطتها في مخي مع الجائزة الاولى اللي هي رزق من عند ربي. الحمد لله يا ربي انه ربي رزقني بها الجائزة هذه، وخاصة بمحبة الناس، وخاصة اني حسيت ولو انه ما معاياش اهلي وكل شيء، لكن حسيت الناس تصفق لي بكري، مراة كبيرة تقول لي راكي بنتي وراو كل شيء، حسيتها انها زي امي، فيعطيها الصحه. ان شاء الله يا ربي وصلت ال message اللي نحب نوصله. وهذه خطوة نحو نجاح إن شاء الله. اي، هذه خطوه، وان شاء الله نوعدكم مازالت برشا خطوات اخرى، وان شاء الله نوصل ديما الصورة التونسية الاصيلة ونكون صوره باهيه لتونس وللمراه التونسيه. ألف مبروك. يعيشك، يعطيك الف صحه.